ليك ايه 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 انا بحبك، انا بحبك للدرجة اللي ما بتتخيل انه حدا يحبك فيها بيوم. انا بحبك لدرجة انه ما عاد اقدر نام، ما عاد اقدر اكل، ما حياتي انت مجنونة شي، انت هبلة شي. بتقول له ايه انا كل هدول لاني حبيتك. بيقول لها وانا بحبك، اتركيهم يحكوا اللي بدهم اياه، انا رح ابقى جنبك وستقبلين بي غصبا عنك، مو بكيفك، وما رح سافر لحالي واعمل لك لم شمل وهالقصص، لا لا رح تسافري معي، رح لبسك الفواشات بايدي لاني بعرفك هبلة ما بتعرفي تسبحي، ورح نقطع المسافات سوا، ورح نوصل سوا ونبصم سوا وناخد الإقامة سوا. أبدا لا تاخدي كلامي على إنه فيلم هندي، هالأوقات الصعبة رح نتخطاها سوا، أنا رجالك، فهمانة ولا؟ وسأتزوجك وأنا قد أنا حدك موجود.